سلام سلام، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله بخير، غاية لاباس، الحمد لله. اليوم ان شاء الله باذن الله تعالى راح نشارك معكم هادو الساندويشات اللي يجوا بزاف بزاف شابين وساهلين وما توقفيش بزاف. ركزي لي على اللي ما توقفيش بزاف، وقادرة هادو الساندويشات ديريهم معاك، تديهم معاك حتى للبحر، وليداتك ياكلوهم. راكم عارفين انا ام لاطفال، هذا ما يبغوا. راني دايرة خبز المنفوخ يجي فارغ من الداخل، رافقته بهاد الساندويشات اللي ساهلين ماهلين مع هاد الحمان وكاع، بلا ما نضلوا واقفين على الكوزينة ونضلوا واقفين على راكم عارفين. هنايا قلت لكم عندي كفته قد 100 mille، ربيت فيها تاني خواتاتي البصله، ربيتها بصله باش تجي شباب. هذيك كباب الكفتة كثري البصله تجي شابه. ديري حبه تاع بصله، ديري معدنوس، ديري كذلك الثوم، وديري تاني les épices. les épices ديري فلفله الحلوة، فلفله الحارة، ديري شوية تاع الحرور، ديري تاني رشه تاع الكمون والثوم. ما تنسيليش الثوم parce que تاني تجي بنينه. ونخلطوا كلشي مع بعض خواتاتي. شوفوا الخبز المنفوخ كيفاه جا، طريقه ساهله ماهله، راني دايرتها معاكم شحال من خطره في القناة. كما تعرفوا كل خطره ولا كل نهار وبركته، خطره مراقي، خطره les sandwichs، كل نهار وبركته خواتاتي. هنايا بعد ما درت كلشي خلطت الكفتة مع البصله. قلت لكم هذه الطريقة راهي ترند، راهي دايرة ضجه في التيك توك، في المواقع التواصل الاجتماعي. هنا راني نخلط مليح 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 في الكفتة، ومن نخلطها الاخوات غادي نخليها ترتاح قد ربع ساعة. يا درا خواتاتي قولوا لي نتوما وليداتكم من ندير لهم ساندويشات يفرحوا، هما يفرحوا وانا نفرح صراحة. يتعبوا، توقفي وديري له كل واحد ديري له ساندويشه وكاع يعيو، بصح النتيجة يفرحوا وليداتنا. وكل نهار وكيفاه خواتاتي، كل نهار وبركته وكل خطره وكيفاه. هنايا بعد ما خليت الكفتة شوية، هنايا راكم تشوفوا كيفاش طاب، وريتها لكم في ال plat. هنا درت السلطة الاسطورية بالبصل والطوماطيس والذرة والخيار، حاجة باينة. هنايا غادي نديرو الحشو، شوفوا كيفاش غادي تجي ما شاء الله، تجي ماشي ناشفة. شوفوا ما تخليهاش بزاف في الكوشة، ما تجيش ناشفة، تجي طرية تحس بي ورقة، الله يبارك. خير ما تضلي تقلي ضلي ساهله شغل عملية. هاد الخدمة هاد السندويشات ساهلين ويجوا بنان وراهم طايبين ما شاء الله. كفته تجي بنينه، كباب خواتاتي، كباب ما شاء الله، ويغرم تغرم. لو كان ديري غير 50 mille تغرم لك. راكم تشوفوا خواتاتي ورقة ما شاء الله. شوف دروك انا نفتتها ونبدا دروك نشكل في الساندويشات نتاوعي. يجوا قلت لكم بنان، ولادي هذا ما يبغوا. انا ولادي يبغوا les sandwichs، يبغوا البيتزا، يبغوا التاكوس، هادو يبغوهم. شوف الخبز جا خفيف من الداخل كما راكم تشوفوا، ونبدا نعمر في الساندويش. تبغوا ديروا فرماج، تبغوا ديروا المايونيز، هذا الاختيار يرجع عندكم. هنا درت سلطة كما راكي تشوفي اختي، درت سلطة. وهنايا راني ندير في الكفتة. تبغي ديري بطاطا فريت، تبغي ديري سلطة تاع الحشيش كذلك، الفرماج، يجوا قلت لكم بنان. شوفي اختي ما شاء الله، والله العظيم الله يدومها نعمه علينا وعليكم ان شاء الله. ساندويشات ساهلين ماهلين، وصفه بزاف بنينه، وكما نقولوا تغيير، شوية تغيير، نخرجوا شوية من عالم المرميطه، نخرجوا من عالم القلي. درت لهم ساندويش ما شاء الله، يجوا شابين، وما تنسوش تجربوهم الاخوات. وهنا يا خواتاتي راني في المحل تاع الاواني، راه كاين هذا المحل خواتاتي متواجد في البلاد، راه كل يوم تجي سلعه جديدة، كل يوم راه كاين جديد. هذا ديري فيه شاربات تاع البسبوسه ولا ديري فيه العسل، بصح شاو الزاج نتاعه رقيق، غير كيما نقولوا غير تاع تخافي عليه شغل 40,000 غادي غير ترميها. هادو ان شاء الله تاع العمرة، ربي يرزقنا انا وياكم، اللهم امين يا رب العالمين. يديروا 25 للواحد. هذا ال service خواتاتي ما عجبنيش، جاي رقيق، هذاك الفرطاطو ال rose يطير، ما عجبنيش هذا، وغاليا في بالي 300 وشي، ما عجبنيش خواتاتي. وراكم تشوفوا ربي يرزقنا ان شاء الله المواعين نبغوهم حنا، نسا هذا ما نبغوا المواعين ونبغوا هاد الصوالح هادو. عجبوني قلت نشري منهم باش وليت هكا نبغي نهود التحت نشرب قهوة ولا نبغي ندي ندير واحد من تحت. les plats نبغي ال doré خواتاتي، وهادو صوالح اذواق كل وحده والذوق نتاعها. هادو واه ديري فيهم العسل، ديري فيهم يجو شابين صغار ما شاء الله، شابين عجبوني. هادو ديكور ديرهم في les chambres تاع بناتك ولا وليداتك، شابين كلشي شباب، بكي غير على دراهمك. هذه هي. عجبوني. هذه طاحت لي مزيان ما هرستهاش. هذا ال service تاني الشباب، انا نبغي اختي نشرب قهوة، نبغي النظرة هي الاولى تاكل قبل الفم. وهادو تاع التمر الله يبارك، même هادو ال doré تاني عجبوني، هذه تاع التمر تاني شابين، يعطونا نظره تاني شابه. بصح شوية غالي هذا الطبسي هذا، كيما مثلا هذا الطبسي الكبير نديرو فيه السفه، ولا هادو تاع العطور ما عجبونيش، لا ما عجبونيش. وانا من عشاق الاواني ال doré، نبغي هاد الصوالح. المهم خواتاتي، كان هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي. دوك نشري كيما هكا، يا تاع القلب يا دويره يا معين. مهم فيديو الجاي تعرفوا لا شريت ولا لا. نتلاقاو ان شاء الله خواتاتي في فيديو الجاي. نقول لكم ربي يحفظكم، ربي يستركم ان شاء الله.